كل سنة وانتم طيبين، سنة سعيدة عليكم إن شاء الله. وبعد انتهاء 2022 بنتطلع بقى ل 2023 ونشوف الأفلام الجديدة اللي نازلة والحاجات الحلوة، أفلام مارفل، أفلام دي سي، والأفلام عامة الكبيرة والمهمة، وحتى حاجات شكلها ممتع من القصة بتاعتها. ايه اللي نازل في 2023، ايه الحلو، ايه اللي انا نفسي هتفرج عليه، هنتكلم عنه كله في الفيديو ده. فالنهارده زي ما عرفتوا كده هنتكلم عن افلام 2023. طبعا في افلام كتيره هتنزل. هركز على الافلام اللي من سلاسل مثلا كبيره، هركز على الافلام اللي مهمه وكبيره وفيها كاست حلو. مثلا في اكيد طبعا سمعتوا عن شويه من الحاجات اللي هنتكلم عنها النهارده، لكن هديكم كده معلومات بسيطه عن كل. نزلت ليستات كتيره عن نهايه سنه 2022، اتكلمت عن افضل الافلام، افضل المسلسلات. كل الحاجات دي هحط لكم اللينك بتاعها في الديسكربشن عشان تتفرجوا عليها وتشوفوا كده حصاد السنه كان عامل ازاي. لكن هنا في الفيديو ده هنتطلع السنه الجديده وهنشوف ايه الافلام الجديده اللي نازله. ومن غير مقدمات كتير متنسوش تعملوا لايك وتشتركوا القناه وتفعلوا الجرس، ويلا نبتدي. طيب تعالوا نبتدي بقى بافلام السوبر هيروز، افلام الابطال الخارقين، وافلام الكوميك بوك اللي هتنزل في سنه 2023. وهو اقرب واحد فيهم هو انت مان اند ذا واسب كوانتم مانيا، هينزل في فبراير من السنه الجايه. ونزل اوريدي اعلان للفيلم ده وانا حللته هنا على القناه برضو، هحط لكم اللينك بتاعه في الديسكربشن. لكن الفيلم ده هيكون فيلم ملحمي جدا، لان هيظهر فيه اول ظهور لكانج، وهنشوف تطلعات بقى، وكمان بناء لفيلم سيكريت وورز، وبناء لحاجات كبيره جدا في افلام مارفل الفتره الجايه. فده فيلم طبعا لازم كلنا نشوفه عشان هيبقى فيه حاجات مهمه جدا. معانا برضو من افلام مارفل، معانا Guardians of the Galaxy فوليوم 3، نزل له برضو اعلان واتكلمنا عنه هنا على القناه. لكن ده شكله برضو هيكون فيلم من اكتر الافلام الحزينه في افلام مارفل برضو، لان هو هيبقى نهايه فرقه الجاردينز اللي بقالها 9 سنين موجوده في السلسله، والشخصيات اللي احنا بنحبها فيها ممكن منهم يموت، والفرقه دي هتتفرق. فالفيلم هيكون حزين جدا، واضح من الاعلان بتاعه. ادم وورلوك اللي كان اتمهد لظهوره في Guardians of the Galaxy Volume 2. فالفيلم ده عامة كده كده فيلم Guardians of the Galaxy، افلام Guardians of the Galaxy بتبقى حلوة جدا، وده هيبقى اختتامية اليوم فلازم نشوفه. واخر فيلم مارفل في 2023 هو فيلم ذا مارفلز، هيكون الجزء الثاني لفيلم كابتن مارفل، مع ظهور بقى في مس مارفل من المسلسل بتاع مس مارفل، وهيظهر كمان في مونيكا رامبو اللي كانت في مسلسل وان ديفيجن وحصلت على قوتها في المسلسل ده. هيتجمعوا كلهم، ولسه مش عارفين تفاصيل كتيرة عن القصة. لكن احنا شفنا في مشهد ما بعد الشر لمس مارفل ان حصل كده زي تبديل ما بين الاماكن بتاعت كارول دانفرز و ميس مارف. فهنشوف اللي هيحصل في الفيلم ده، لسه ما نعرفش حاجات كتيرة عنه. وانا بصراحة مش هكدب عليكم، مش متحمس قوي للفيلم ده، لان الشخصيات اللي فيه مش المفضلة عندي. بالنسبة لأفلام دي سي، فعندنا 4 أفلام لدي سي نازلين السنة الجاية. عندنا أول حاجة هو شازام فيوري أوف ذا جادز، وده اللي هينزل في شهر 3. التريلر بتاعه نزل من كام شهر كده، محدش اتكلم عنه قوي، محدش ركز معاه، لأن كمان بالذات بعد المشاكل اللي حصلت في دي سي، الافلام دي ما نقدرش قوي نبقى متحمسين ليها، لان هي في الاخر مش هتبني لاي حاجه، مش هيبقى ليها علاقه باي حاجه. لكن ده الحلو فيها برضو، انها ممكن تكون ممتعه، مش محتاجين نستنى منها حاجات كتير قوي، بس انها تبقى حلوه وممتعه، وبتقفل الشخصيات عامه بشكل حلو. اللي شخصيه جديده اول مره تظهر في عالم دي سي، معرفش بقى هيبقى له علاقه بعالم دي سي الجديد ولا هيبقى برضو بدي سي القديم. لكن الفيلم شكله حلو، البوستر بتاعه نزل والبوستر شكله كده حلو. لكن برضه ما نعرفش حاجات كتير عن قصة الفيلم ده عن ايه. طبعا بيتكلم عن البطل بلو بيتل، وشفنا برضو مشاهد من خلف الكواليس بالبدلة وكده. كمان 2 The Lost Kingdom، وده هينزل في اخر السنة خالص في ديسمبر. لكن برضو ما نعرفش عنه حاجات كتير، لكن شكله كده اخر فيلم ليه شخصية اكوامان. واخر حاجه فيلم ذا فلاش، فيلم ذا فلاش اللي كان وراه مشاكل كتيره جدا، اتكلمت برضو عنها قبل كده. الناس اللي شافته، او يعني الناس اللي هم بيشوفوا الفيلم قبل نزوله للعامه، اتكلموا عنه، قالوا ان هو فيلم حلو جدا. وواضح طبعا ان هم كانوا هيخلوه فيلم ملحمي بيقدم المالتيفيرس في عالم دي سي. هيظهر فيه كاميوز دي سوبرمان ووندر مان، لكن للاسف بعد ما الشخصيات دي خلاص الممثلين بتوعهم سابوا الشخصيات بتاعتهم، مش هيظهروا في الفيلم. لكن الفيلم عامة بيتكلموا على ان هو حلو، وهيبقى حلو جدا. عامة في حاجات كتيرة ملحمية وحلو.
لكن للاسف الفيلم ده ناس كتيره هتديله كره بسبب الممثل والافعال اللي عملها ممثل ذا فلاش، وبسبب ان هم اصلا ما بقوش يعني مستنيين من الفيلم ده حاجه، لانه مش هيمهد لحاجه كبيره في عالم دي سي عامه زي بقيه الافلام اللي نازله السنه الجايه. لكن انا اتمنى ان انا استمتع من الافلام دي وخلاص واشوف منها حاجه حلوه. برضو عندنا في سلسله ترانسفورمرز اللي ما نزلش فيها حاجه من سنه 2018، هو فيلم ترانسفورمرز رايز اوف ذا بيستس. ده الاعلان بتاعه نزل وشكله حلو جدا الصراحه. انا ما تابعتش افلام ترانسفورمرز خالص، فممكن ابتدي اتابعهم عشان اشوف الفيلم ده. لكن الفيلم شكله حلو، بيقدم شخصيات جديدة للعالم بتاع ترانسفورمرز ده، الشخصيات اللي هي الآليين الحيوانات دي، اللي طبعا تاريخهم هيبان في الفيلم، ما نعرفش عنهم حاجات كتيرة جدا، لكن لو انت مهتم بالسلسلة والحاجات التانية اللي متعلقة بيها ممكن تبقى عارفهم. وده برضو هينزل في الصيف من السنة الجاية. فيوريوس اكس اللي هو الفيلم العاشر في السلسلة، وانا الصراحة مش مهتم بالسلسلة دي قوي وما اتفرجتش عليها خالص. Impossible Dead Reckoning Part 1، ده فيلم هيبقى على جزئين. الجزء طبعا الاولاني هينزل السنه دي، وواضح جدا ان هو هيبقى فيلم قوي. في اعلان نزل ليه بيتكلموا برضو عليه ان هو هيبقى مهم للسلسله. انا برضو ما تابعتش افلام السلسله كلها فما اعرفش عنه حاجات كتير قوي. وفي برضو افلام لعالم السينمائي لمارفل بتاع سوني اللي محدش مركز معاه قوي، بس هو واضح من الافلام دي انها هتبقى بتمشي العالم شويه، بتديله زقه كده لقدام. معانا فيلم مادام ويب اللي انا اتكلمت برضو عنه بالتفصيل. باختصار كده بيتكلم عن المالتيفيرس في العالم ده، وان بيتر باركر قبل ما يتولد كان في مجموعة من الأشرار كانوا عايزين يمنعوا ولادته من المالتيفيرس، طبعا دول من المستقبل. فانا هنشوف بقى مجموعة من شخصيات سبايدر مان المختلفة من المالتيفيرس بتمنع حدوث ده وبيمنعوا الشرير الأساسي. وفي برضو شخصية مادام ويب اتكلمت برضو عن الحاجات دي كلها. لكن الفيلم شكله حلو وفيه كاست مش بطال، فأنا متأمل خير في الفيلم ده. أتمنى إن هو يمشي بقى السلسلة دي فعلا لقدام، غير الأفلام التلاتة اللي كانوا قبل كده. فيلم كريفن ذا هانتر اللي ما نعرفش عنه حاجات كتير، بس واضح ان هو برضه هيكون عن شرير تاني في عالم سبايدر مان، اللي هيجمعوهم كلهم مع بعض في الاخر عشان يعملوا فرقة اشرار ولا ايه. ما نعرفش ابدا اي حاجة عن الاشرار اللي اتقدمت دي، منهم فينوم، موربيوس، وده كمان مش عارفين هل هيتجمعوا مع بعض في الاخر ولا هما بيقدموهم كلهم لغرض ايه بالظبط. وفيلم جون ويك تشابتر 4 هينزل في شهر 3 بعد الشابتر الثالث اللي نزل في 2019. وانا صراحة ان شاء الله كمان هبتدي اتابع السلسلة دي السنة دي عشان اتفرج على الفيلم ده واشوف لو هتعجبني ولا لا. في برضو فيلم كريد 3 الجزء الثالث في السلسلة، اللي هينزل برضو في شهر 3. وصراحة السلسلة دي حلوة جدا، فأتمنى ان الحلاوة بتاعتها تكمل برضو في الجزء الثالث ده. شوية أفلام خارج السلاسل عامة، ولكن ضخمة جدا وحلوة جدا، البادجت بتاعتها حلوة، الكاست بتاعهم حلو. ومن أول الأفلام دي هو فيلم اوبنهايمر. الفيلم ده طبعا أكيد سمعتوا عنه وعن اللي حصل فيه، نزل له إعلان وسمعنا إن المخرج بتاع كريستوفر نولان اللي عمل أفلام كتيرة جدا، عمل حاجات كبيرة جدا عشان يصنع الفيلم ده. وهو فيلم بيتكلم عن أول قنبلة نووية اتصنعت عامة، وإيه إيه الموضوع اللي حصل، ازاي العلم ورا الموضوع، ومين اللي عملها، والضغوطات اللي كانت موجودة وقتها، والحاجات دي كلها اللي كانت موجودة في فترة الأربعينات والثلاثينات، والحاجات دي كلها اللي هيتكلم عنها. الفيلم فيه كاست حلو جدا، مليان بناس حلوة جدا. معنا كيليان ميرفي، معنا روبرت داوني جونيور، معانا فلورنس بيو، معانا ايميلي بلانت. ناس كتيرة حلوة جدا متجمعين في فيلم واحد، وده من اهم الحاجات اللي مخليني متحمس للفيلم ده، غير طبعا الموضوع بتاعه. ولو شفتوا الاعلان هتلاقوا انه شكله هيتعمق في حاجات كتيرة جدا داخل صناعة النووي والحاجات دي، وقد ايه هي خطيرة. لكن الفيلم فعلا شكله محطوط فيه مجهود كتير جدا، شكله جودته عالية، والممثلين طبعا أنا متحمس للفيلم ده جدا. معرفش مين طلب الفيلم ده ومين كان عايز يعمله، وهل حد فعلا كان جاتله الفكرة دي وافتكر ان هي هيطلع منها حاجة حلوة. لكن واضح انها هيطلع منها حاجة حلوة. هو فيلم باربي هيكون فيه مارجو روبي وراين جوزلينج بيعملوا دور باربي وكان. الموضوع غريب جدا، لكن الفيلم شكله هيبقى حاجة كده زي فوضى كبيرة جدا. لو شفتوا صور خلف الكواليس، لو شفتوا أصلا التيزر اللي نزل للفيلم ده، فأنا نوعا ما متحمس، عايزة أشوف الفيلم ده هيطلع منه إيه. هل هيعمل لنا حاجة حلوة فعلا؟ هل هيبقى أكبر فيلم في السنة؟ محدش عارف، خلينا مستنيين.
ومعانا برضو فيلم نابليون، فيلم بيتكلم عن نابليون بونابرت، واللي بيلعب دوره هو واكين فينيكس. فالفيلم ده لسه منعرفش عنه حاجات كتير، لكن شكله هيبقى تحفة، فأنا هتفرج عليه. معانا برضو فيلم كيرز اوف فلاور مون، ده فيلم ليوناردو دي كابريو، وواضح ان هو حلو، المخرج بتاعه حلو. الفيلم عامة عن رواية كده اسمها بنفس الاسم، وهو بيتكلم عن محقق بيحقق في قضايا قتل في قبيلة من قبائل الهنود الحمر في العشرينات في أمريكا. الموضوع شكله ممتع، طبعا هنتفرج عليه لأن الفكرة عامة ليوناردو دي كابريو المخرج. هنتفرج على الفيلم ده وهشوف هل هيعجبني ولا لا، بس واضح ان هو هيبقى حاجة حلوة جدا. معانا فيلم وانكا، وده فيلم بيتكلم عن شخصية ويلي وانكا، وبيلعب دوره تيموثي شالامي، وده هينزل في ديسمبر لسه في السنة. لكن الفيلم بيتكلم عن الشخصية دي، معرفش من أي ناحية، هل هيتكلم عن تاريخها، هيتكلم عن ايه بالظبط. لكن أنا متحمس الصراحة أشوف هيقدم ايه. حاجة، هو فيلم واضح ان هو هيبقى سلسلة او حتى جزئين مثلا او حاجة كده. هو فيلم ريبل مون، وده فيلم من مخرج افلام دي سي، او كان مخرج فيلم جاستس ليج، اللي هو زاك سنايدرز جاستس ليج، مش الاولاني اللي نزل في 2016. وده كان مخرج كانوا بيتكلموا قد ايه هو حلو، ودي سي عامله وحش جدا وما قدروش موهبته عامه في الافلام. فبعد ما خلاص مشي من عندهم، جه بقى وعمل فيلم من نفسه، كتب الفيلم وبقاله فتره بيكتبه، وهينزل السنه الجايه. فواضح ان هو يبقى حاجه كبيره جدا، نفس كده حاجات ستار وورز كده، قصة شبههم، لكن مش له علاقة بستار وورز. فواضح ان هو هيعمل حاجة كبيرة وحاجة حلوة. انا مستني اشوف الفيلم ده هيقدم ايه. لازم طبعا يكون حلو في المؤثرات، لازم يكون حلو في القصة بتاعته عشان يبين ان هو محامي بالظبط. ودي كانت شوية الحاجات اللي كانوا بيخططوا لها في القصة، يعني زي كده خطط لشكل الفيلم، يعني ده مش الحاجات اللي صوروها، ده كونسبت ارت. طيب تعالوا بقى نتكلم عن شوية أفلام رعب نازلة في 2023. عندنا الجزء التاني من فيلم ذا نان في سلسلة ذا كونجرينج. أنا معرفش رأيي عن الفيلم ده بالظبط، لأن فيلم ذا نان كان سيء جدا. معانا برضو الجزء الخامس من انسيديوس. معانا فيلم كده زي ريبوت لفيلم ذا اكسورسيست، وهو ذا اكسورسيست برضو. معانا فيلم سكريم الجزء السادس. انبسطت شوية من سكريم 5، فأنا متحمس لده. فيلم اسمه سكين مارينج، وده فيلم نازل في شهر واحد. ناس كتير بتتكلم قد ايه هو مرعب ومختلف قوي، فانا هتفرج عليه، لكن انا معرفش كتير عنه، او قرب ينزل خلاص، فانا هتفرج عليه وابقى اعمل له مراجعه هنا على القناه. وبالنسبه لافلام الانيميشن، ففي 3 افلام هم الهايلايتس او الستاند اوتس المهمين السنه الجايه. معانا فيلم سوبر ماريو، وده فيلم نزل له كذا اعلان، وبيلعب دور سوبر ماريو هو كريس برات، فانا متحمس للفيلم ده، شكله حلو والانيميشن حلوه جدا. إليمنت اللي بيكسار، وده نزل له تيزر كده صغنن، شكله حلو، بيتكلم عن العناصر لو كانت حية وبتتفاعل مع بعضها، المية، النار، الهواء، وهكذا. وعندنا الشخصيتين الأساسيين، واحد نار، واحدة نار، وواحد مية. طبعا انتوا عارفين الموضوع هيروح على فين بعد كده. معانا برضو فيلم ويش، وده لديزني مش لبيكسار، وهم عاملينه عشان يحتفلوا بسنتهم 100 السنة دي. فهيبقى كده زي أفلامهم القديمة، قصته بسيطة كده، هيبقى الأنيميشن شبه الأنيميشن القديم إلى حد ما. فأنا متحمس برضه أشوف هيقدموا إيه مع الفيلم ده. بس ودي اهم الافلام اللي نازله في 2023. طبعا الفيديو ده ما قدرش يدي حق كل الافلام اللي نازله، لان في افلام كتيره حلوه جدا نازله. هتكلم عن الحاجات اللي هتعجبني هنا على القناه، وهقول لكم رايي فيها. هقول لكم ايه تتفرجوا عليه وما تتفرجوش عليه. واتمنى يكون الفيديو عجبكم، وكل سنه وانتم طيبين. اتمنى تكون 2023 سنه حلوه عليكم كلكم، وتحققوا فيها امانيكم، ومتنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، وسلام.